الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا. الله حدائق وأعنابا. اللهم صل عليه. وكواعب أترابا وكأسا دهاقا. بارك الله في عمرك. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. الله ما شاء الله. الله في صوتك. ما شاء الله. الله يبارك فيك يا شيخ. الله ما شاء الله. ما شاء الله. جزاء من ربك عطاء حسابا. ما شاء الله. ما شاء الله. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن. اللهم ترحم. ما شاء الله. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. ما شاء الله. يوم يقوم الروح والملائكة صفا. الله. لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن. ما شاء الله. لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ما شاء الله. الله أكبر. الله أكبر كبيرا. ذلك اليوم الحق. الله. فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. إنا
يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر الله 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 يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر الله الله ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم الله ما شاء الله. أحسنت يا أستاذ. متانا الله وتعالى. آمين. إنا أعطيناك الكوثر الله الله فصل لربك وانحر إن